بشكل واعي، بشكل مسؤول، لاننا حنا الوقفة ديالنا راه باغيين نديروها قدام العمل. حنا الوقفة ديالنا غادي نكملوها لقدام العمالة ونبلغوا. الله يجازيكم بخير، بينوا على انكم رغم المآسي ورغم ما اصابكم ورغم الحريق فانتم مسؤولين، فانتم في المستوى. المواطن واعي، المواطن في المستوى، حريص باش يبلغ الرسالة ديالو وباش يبلغ الاحتجاج ديالو بشكل حضاري. سلمية سلمية تضعنا وتحرقنا، سلمية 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 تضعنا سلمية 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 ورزقنا كلا سنة. هذا عار، هذا عار، هذا عار، هذا عار، والمسكين كلا سنة. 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 هذا عار، هذا عار. سنة سنة السوق حرقتونا، ماشي ماشي سنة السوق حرقتونا، ماشي سنة شوف، حنا بغينا نعرفوا هذه البلدية اللي وكانت تعكس معاك على 5 دراهم ما تسنك ما تزيدها لهاش، كيجيبوا لك المخازنيه فين راها منين تحرق السوق. هي اصلا هي السبب ديال هذا الحريق. يلا فين راه هذه البلدية؟ فين راه التعويضات؟ حنا بغينا تعويضات، حنا بياعه وشرايه ما فحالناش، حنا بغينا تعويضات على هذا السوق اللي تحرق. رشيد ومن قال شيء مدبر من العمران انهم موالفين كيسموا الاذان، موالفين كيسموا الاذان، فاحنا كنحملوا لهم المسؤولية. هادو مواطنين سلميين وجينا بشكل سلمي، والعالم كامل جا كيشوف باننا حنا ناضلنا واحتجينا بشكل سلمي. فدابا حنا كنساينو الناس ديال العمالة يعيطوا لنا باش ندخلوا ونتحاوروا معاهم ونبلغوا لهم المعاناة ديالنا، وباش ما كان غادي نردوا عليكم. والله يجازيكم بخير، نوقفوا بشكل حضاري سلمي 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 حضاري. الله يجازيكم بخير.